حفلا دينيا إحياء للذكرى 24 لوفاة جلالة المغفور له الملك الحسن الثاني تغمده الله بواسع رحمته وأسكنه فسيح جناته. ويجسد تخليد هذه الذكرى التي تأتي أياما قليلة قبل الذكرى 47 للمسيرة الخضراء المظفرة وذكرى عيد الاستقلال إرادة راسخة للاحتفاء بأبرز محطات تاريخ المملكة والترحم على روح قائد فذ وعاهل متبصر قاد دفة الأمة لمدة 38 سنة، ترك خلالها بصمته في النصف الثاني من القرن العشرين باختياراته الموفقة وقراراته الحاسمة. حقق من خلالها تنمية اقتصادية واجتماعية للمملكة عكستها الإصلاحات العميقة التي قام بها والأوراش الكبرى التي أطلقها حتى أصبح المغرب في مصاف البلدان العصرية والصاعدة. والشعب المغربي وهو يخلد الليلة الذكرى 24 لوفاة المغفور له جلالة الملك الحسن الثاني لا يفخر وهو يشاهد ويلمس جهود وارث سره صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، وهو يواصل العمل الدؤوب من أجل وضع المغرب على سكة القرن 21 مع ما يتطلبه ذلك من عصرنة وتحديث عنوانهما الأوراش الكبرى التي أطلقها جلالته من شمال المملكة إلى جنوبها